هلا كل هدول شاحنهم من العالم، شاحنهم من العالم؟ كلهم من العالم. كلهم من العالم. وانت اللي بتطبقهم هيك المصاري مع بعضهم؟ بطبقهم على السخن، اعطيه هنا، اعطيه 5 اسابيع. ها؟ على السخن اعطيه، على السخن هيك يصير حط عليها الزيت. على السخن اعطيه الملح، اعطيه 5 ساعات. ايه. على السخن اعطيه الملح، اعطيه 5 ساعات، على السخن شرحه. يعني بتشحد وبتحطهم يعني؟ انا دول لي لازم احطها بالبنك، ليش حامله؟ ليكون سارق من حدا انت؟ ما سارق، هاي تسوي لموا من العالم بالخمسة بالعشرة، لم من العالم. طيب ماني شايف 5 و10، انا شايف الافات والفينات. دول بالخمسة، دول مليان عندنا. شو دامي كمان بجيبي هاي. كمان في معاه؟ معاه حاطط بطاط، خليها وصاية. ارجيني هويتك. ما شاء الله هدول الملزقين؟ ملزقين على البنك. يا حرام والله احسن من مهندس انت. ايش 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 يا لطيف. حدا بيصدق؟ حدا بيصدق؟ هاي شو؟ ما.